السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعينا الكرام، سعداء بلقياكم مرة أخرى في فيديو جديد وفي عرض جديد. قناتكم قناة Vente Auto كترحب بكم وكتمنى باش الفيديو ديال اليوم يلقاكم كتمتعوا بصحة جيدة. بالنسبة للناس اللي أول مرة تيشوفوا القناة، ما فيها باس ديروا abonner، فعلوا زر الجرس باش دائما توصلوا بالجديد. وبالنسبة للناس اللي عندهم سيارة بغاو يعرضوها للبيع في القناة، صيفطوا لنا الصور والمعلومات الخاصة بالسيارة ديالكم على واتساب القناة اللي غيبان في آخر الفيديو. واللي عجباتو السيارة ديالكم راه يتصل بكم على رقم الهاتف ديالكم بصفة مباشرة. متابعينا الكرام، قبل ما نبداو العرض ديال اليوم بغيت غير نقول لكم راه حطينا واحد الفيديو قصير هاد الصباح هذا فيه بعض المعلومات والنصائح اللي باقي ما شافوش يرجع يشوفوا، وراه فيه واحد الاستفادة اللي هي مهمة. بالنسبة للسيارة اللي عندنا في الفيديو ديال اليوم، كما كتشوفوا في الصور، عندنا سيارة من نوع فولكسفاغن كادي، الموديل ديالها سنة 2011، عندها 6 ديال الخيل، وبالتالي الضريبة السنوية اللي غتخلص هي 700 درهم. بالنسبة لهاد السيارة هادي راه الموتور ديالها ديزل 1.6 لتر. كما كتشوفوا السيارة لداخل هنايا كنشوفوا الحالة الداخلية ديالها راه هي نقيقية، وكنشوفوا كذلك بأن راه عندها poste radio فيه l'écran. هنا غنشوفوا واحد الصورة ديال la garniture الدخلانية ديال السيارة كاملة. السيارة كتبان ما شاء الله نقية مزيان، وهنايا كنشوفوا البنوات ديالها حتى هما في حالة جيدة. بالنسبة لل carrosserie ديال السيارة راه هي واقفة مزيان، الصباغة ديالها d'origine ديال la maison كما تيقول مولاها، صباغتها الأولى، ال carrosserie ديالها واقفة مزيان، l'état ديال السيارة en général راه هي مزيانة. بالنسبة لهاد السيارة إلا بغينا نخلصوا ليها التأمين، العام تيتقام ب2930 درهم، 6 شهور غتقام ب1520 درهم، وإلا بغينا نخلصو ب3 شهور كتقام ب810 ديال الدراهم. بالنسبة لهاد السيارة راه عندها الزاج électrique، فيها l'assisté، فيها ال centralisé، فيها l'airbag، كما شفتو عندها poste radio ب l'écran ديالو. كما شفنا الحالة ديال البنوات راه هي مزيانة في état مخيرة، كما قلنا الصباغة ديالها راه هي d'origine، ال carrosserie ديالها واقفة مزيان، الصباغة ديالها راه هي d'origine ديال la maison. بالنسبة للحالة الداخلية كما شفنا الحالة ديالها نقية، الصالون ديالها نقي، السقف ديالها من الداخل كذلك نقي. هنايا كنشوفوا بأن السيارة راه عندها غير باب coulisse وحدة، يعني الباب coulisse اللي من مور السائق راه هي ما كايناش كما تيبان في الصورة دابا. يعني بالنسبة للسيارة عندها 4 ديال البيبان، 2 البيبان الأماميين وباب coulisse اللي على اليمين ديال السيارة، والباب ديال ال coffre باب وحدة، يعني السيارة عندها 4 ديال البيبان. بالنسبة لهاد السيارة هادي اللي عجباتو وبغى يتواصل مع مولاها، راه هي كتواجد في مدينة الفقيه بن صالح. بالنسبة للثمن اللي كيطلب مولاها راه تيطلب 100,000 درهم، أي 10 ديال المليون ديال السنتيم، والثمن كذلك راه تتبقى فيه المناقشة وكتبقى فيه المفاهمة. اللي عجباتو السيارة يتواصل مع مولاها على الرقم ديال الهاتف ديالو اللي كيبان في الشاشة، والله ييسر الأمور للجميع. متابعينا الكرام، نتمناو من الله باش العرض ديال اليوم يكون نال الإعجاب ديالكم. بارطاجيو الفيديو وديروا j'aime وخليو لينا شي تعليق باش هاد الفيديو هذا يوصل للناس اللي تيقلبوا على هاد النوع ديال السيارات، واللي أول مرة تيشوف القناة دير abonner وفعل زر الجرس باش دائما توصل بالجديد. شكرا للناس اللي عاد التحقوا بالقناة وداروا abonner، شكرا للجميع والى اللقاء في فرصة قادمة.